كلمتين على لسان بنوتة لخصوا معنى الأمان في أي علاقة. أنا ما ينفعش أخاف منك ولا طول الوقت بحسب كل كلمة قبل ما أقولها. أنت شريكي وما ينفعش العشرة بينا تكون بالشكل ده. أكتر وأصدق جرين فلاج إن الشخص اللي معاك ينفع يكون صاحبك قبل ما يكون شريك حياتك. حد ينفع تتكلم معاه براحتك، تحكي له اللي جواك من غير ما تعمل حسابك إنه ممكن يصير لك غلطة في الكلام أو يعاقبك على صراحة خرجت منك من غير ما تقصد. الأمان الحقيقي إنك تلاقي اللي يسمعك بعقله قبل ودانه، ويكون عارف إن الزعل مسموح والغلط عمره ما كان النهاية. الأمان إنك تحس إن الأحمال متقسمة مش شيلها لوحدك، وإن العلاقة مبنية على اتنين مش قايمة على جناب سيادتك بس. الأمان إن حد يفهمك وتفهمه، تحكي له خوفك، طموحك، ضغطك، فرحتك، وتلاقيه عايز يكبر معاك مش بيقلل منك. وإنك تنام وإنت مطمن إن اللي جنبك ده سند مش مصدر خوف، قرب مش بعد، وراحة مش قلق. وده معنى كلمة سكن، إنك تلاقي حد ترتاح فيه مش تتعب معاه. وفي الآخر اعمل مساحة آمنة في العلاقة قبل ما تطلبها، واختار الشريك اللي يطمنك مش اللي يرجعك لورا. اتعلم تتكلم بهدوء من غير ما تخاف، وتسمع باحترام من غير هجوم. حاول تخلي العلاقة مكان تهرب ليه مش تهرب منه. ابنوا أمان قبل ما تبنوا بيت. كفاية القرف اللي احنا بنشوفه. وبجد شكرا للبنوتة اللي كتبت الكلام ده. عبروا عن نفسكم واكتبوا رأيكم في الكومنتات، سواء انت مع الكلام ده او مش شايفه مجرد شعارات ما بقتش موجودة. ودعموا دايما المحتوى المحترم انكم تعملوا له لايك وشير. بالمناسبة انا هيثم المعداوي، واحتمال في المستقبل اكون واحد من اشهر الناس في مصر. اشوفكم المرة الجاية، مع السلامة.